Hi، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم هاد الفيديو ثاني غادي يكون haul SHEIN. علاش؟ حتى وفاء وثاني وصلوها les articles ديالها اللي كانت قالت لكم في الفيديو. راه مازال عندي des articles وحده اخرى، j'espère يوصلوا في هاد اليومين، فيهم حوايج ديال البرد، وانا déjà كاين، يعني déjà بدا البرد وهذاك الشيء اللي كاين. حطيت لكم فيديو البارح عيط لي livreur انا وصلوا لي les commandes. اليوم ها انا كنصور لكم باش نوريكم les articles. غير هو عندي les articles بزاف، je pense غادي ندير لكم جوج ديال les vidéos. غير هو ما عرفتش علاش عندي واحد الاحساس ديال الفيديو الثاني غادي يكون احسن من هذا، حيت الفيديو الثاني غادي يكونوا فيه des articles اللي انا اول مرة غادي نجربهم، حيت بحال مثلا واحد le style حطوه SHEIN يلا حطوه هاد العام، واحد الموديل فنيون يلا حطوه هاد العام، وانا مثلا خديت فيه واحد la robe طويله، وانا ما موالفاش ما كنشريهمش، موالفاش كنلبس هذوك les robes طوال، ولكن خديتها وقلت غادي نجربها، والصراحة قيستها جات واعرة حمقاتني. داكشي علاش عزلت واحد les articles، قلت هادو غادي نحطهم الفيديو الثاني. Donc قبل ما غادي ندوز ونوريكم les articles، بغيت غير نقول لكم البنات اللي خاصها شي حاجة من SHEIN، راه انا كندوز les commandes، ولكن راه ما كنشدش les commandes، ما كنعطيش adresse ديالي، اللي حيت كيوصلوني des messages. واخا شرحت لكم شحال من مرة procédure في des vidéos قبل، واخا هكا كيجيو بنات كيقول لي عطينا adresse ديالك باش ديري les commandes. راه ما كنعطيش adresse، راه انا ما كنكونش في الدار وما كنكونش مساليه باش انني نبقى نعطيكم des adresses باش انا نبقاو يوصلوني les commandes، ما عنديش الوقت. هادشي علاش انني راه ما كنعطيش adresse ديالي. Donc غير على هادشي، ماشي على ودي شي حاجة اخرى، ولكن حتى انا ما كيكونش مسالي باش نقدر نشد les commandes وكيكون داكشي بزاف. وحتى البنات اللي كنقول لها راه ما كنشدش، انا راه غير كندوز البنات، ما كنشدش les commandes. عطينا شي نمره ديال شي وحده، انا راه déjà كنعرف شحال من بنت في فرنسا وداكشي اللي كيشدوا les commandes، ولكن ما نقدر نتحمل المسؤولية ديال حتى شي وحده، حتى شي واحد النهار انا les articles وصلوك ناقصين ما تبقايش تجاوب كلشي حاجه، غتجيو عندي انا تقول لي عطيتينا انت النمرة هكا هضري معاها. داكشي علاش كنتفادى هاد المشاكل بحال هكا. المهم كيف ما قلت لكم، راه déjà انني كنت حاطه لكم واحد le groupe، حاطه لكم le lien ديال ال groupe ديال الواتساب. هذا راه déjà كن partager فيه كلشي، les promos داكشي. مازال في هاد الوقيته مازال ما partagيتش، ولكن علاش؟ حيت كنتسنى البنات اللي عندها شي صريف تجمعوا لهاد الوقيته، حيت ال Black Friday راه كيكون مرة في العام، كيكونوا ناقصين في les articles بزاف، soit ديال البرد ولا ديال الشتا. Donc حاولوا ت profitيو تاخذوا داكشي كاع اللي غادي يكون فيه البرومو داكشي، حيت كيكون داكشي زوين خاصكم تطيروا به. Donc voilà، عرفت راسي قويت عليكم الهضرة بزاف، ولكن دابا غادي ندوزو باش نوريكم les articles. شوفوا، انا صراحة ما عرفتش مالي هاد العام مع les robes، ما علينا. في الفيديو اللي قبل خديت واحد la robe في ال noir وريتها لكم، اللي كنت لبستها مع les bottes وداكشي، حيت ما فاش كنشريهم انا. وصاحبتي خدات واحد الوحدة في taille S وكانت برومو ناقصين فيها، وقلت حتى انا غادي ناخذها. داكشي علاش خديتها صراحه. شوفوا، باقي ما شفتهاش، voilà، باقا مجدوده، باقي هما طاوينها كيف ما كانت. انا يلا غادي نشوفها، j'espère. انا نحتاج، انا شنو درت في بالي؟ انها راه بحال هذيك ال noir اللي déjà خديت. داكشي علاش بلاتي بلاتي بلاتي، خلوني نشوف، خاصني نشوف باش نوريكم. Donc غادي نوريكم كيفاش دايرة. Voilà، دايرة بحال هكا، هي في الباج هكا، فيها سنيسله اللور، وفيها هاد la ceinture. يعني ما فيهاش لي لبس، ولكن غنوريكم فيها هاد la ceinture باش انها كتجي بحال هكذا. Voilà، هي راه جات هابطة انها فايته الركبه، donc كتجي بحال هكذا وهكذا. وفي الكميمات نشوفوا هاد الشيء، حيت انا اصلا نسيت كيفاش دايرة في les détails ديالها. في الكميمات دايرة بحال هكذا، صراحة زوينه، الثوب ديالها زوين. غنخلي لكم هنا باش تعرفوا الماركة كيفاش لابسه. هادو ديال la marque Dazy، هادو ديال Dazy، هادي وحتى ال noir اللي كنت خديت قبل، غنخلي لكم screen هنايا، حتى هي ديال Dazy و déjà ناقصين فيهم بزاف. ودابا غادي ندوزو غير les jaquettes. هنايا عندي واحد، جوج، ثلاثه، كاينين شي اربعه ديال les jaquettes، غادي ماشي جاكيت نيت ولكن mini jaquette غادي نوريه لكم. غادي نبداو باول وحده اللي هي تقريبا بحال ال cuir. Donc voilà، هي اصلا توب ديالها cuir، donc كتجي بحال هكذا، فيها هاد le col هنايا، صديفات هنايا، فيها هاد الجويبات، ولكن ما فيهاش لداخل، غير juste انا حاطين هاد الايبات بحال هكا. Donc voilà كيفاش كتجي، فيها صديفات هنا، والداخل ديالها ماشي جد، الداخل ديالها شوفوا راه مفهوم شوية انه سخون، يعني ديال هاد الوقيته، الصراحة زويونه. Donc voilà، هادي راه taille M. غادي نخلي لكم هنايا le screen ديال l'article باش تعرفوا le prix ديالها و les tailles، و je pense غيكونوا نقصوا فيها، يقدروا، ما عرفت، انا غنشوف دابا les screens شحال بقات، حتى في هاد الوقيته كيبداو ينقصوا ديك 10%، 15%، وكاين اللي كثر، غير على حساب وصافي. حيت هادو انا راه déjà خديتهم دابا راه شي 10 jours عاد يلاه وصلوني. غادي ندوزو واحد l'article واحد اخرى. Donc حتى هي jaquette، mini jaquette. Donc voilà، في ال bleu ciel، كتجي حتى هي بحال هكا. هادي راه كاينين عندي منها ثلاثة ديال les couleurs كاملين، غنوري لكم دابا. Donc حيت déjà حاطين فيها les couleurs بزاف. Donc voilà، كاين هاد ال bleu ciel اللي كتجي بحال هكا، حتى هي فيها صديفات هنايا، جويبات déjà فيها هما كاينين جوج، وهنايا في الكمايم ديالها انهم دايرين غير لاستيك، ماشي دايرين مثلا اللي فيها صديفه ولا شي حاجه. وفيها ال col شوية رقيقه، ولكن الثوب ديال شوية شوية سخون. Donc غنقرب هكا اكثر باش غادي تشوفوا الثوب كيفاش داير. ونفس اللي وريتكم bleu ciel غادي نوريها لكم في des couleurs وحدين اخرين، حيت نفسها كاينين منها ثلاثه. Donc هاد la couleur noire اللي كيحمقوا عليه كاع البنات، اللي كياخذوهم، اللي كياخذوا البنات، المهم noir معروف عند البنات. Donc voilà، هو هذا نفس كاع داكشي les détails اللي وريتكم في ال bleu ciel كاين في le noir. غادي يبان لكم شوية باهت ولكن غير مع الشعا، اما هو في la couleur ديالو ما كتشوفوه راه noir normal. Donc حتى هو فيه هكا في الكمايم. هذا حتى هي راه taille M بحالها بحال bleu ciel، وهذه حتى هي taille M بحالها بحالهم، ونفس نفس l'article، غير les couleurs مختلفين وصافي. Donc voilà، هاد ال marron حتى هو كيفاش داير، حتى هو راه غير مع الشعا كيبان شوية باهت. هادو كاملين انهم taille M. البنات، دابا غادي ندوز هذيك la robe اللي قلت لكم ما كنتش بغيت نوريها لكم في هذا الفيديو حتى الفيديو الثاني، وحتى انا دابا مورا هذا الفيديو خاصني نخرج. هادشي علاش قلت من حدي غادا خارجه غادي نلبسها نيت هي وغادي نوريها لكم ونوريكم حتى معايا اش لبستها وكيف جاتني في اللبسه. Donc غنوريكم بعدا، لا، غنخليكم هنا بعدا، نخليكم هنا كان باش تعرفوني على اش هضرت، اينا موديل هضرت عليه، حيت هاد الموديل خارجين بزاف في شيئين. Donc voilà فينا، donc كيجي بحال هكذا. هذه راه طويل، ما كتجيش طويلة لتحت ولكن شويه. المهم voilà، كتجي بحال هكذا. خصني نلبسها باش تعرفوا exactement كيفاش كتجي. في هاد اللعيبة بحال هكا، ولكن la ceinture ديالها ها هي، وفيها واحد la ceinture ها هي ديالها، فيها ال beige و le noir. Donc voilà، j'espère انا هاد الموديل، هاد le style يجيني، حيت كساوي كتلبسوهم بحال هكا، يعني في هاد الوقيته ديال البرد راه حسن. Donc غير هادي تلبسوا معاها manteau الفوق صافي. Donc voilà، كيف ما قلت لكم هي هادي. غادي نحاول دابا نلبسها ونشوف معايا تقدر تجيني، حيت باقي ما عرفتش معايا تقدر تجيني في رجلي وداكشي، و après غادي نوريها لكم exactement كيفاش كتجي. Donc voilà، انا لبستها، غادي نوريكم كيفاش كتجي في اللبسه. Déjà هاد اللعيبة لاصقه فيها هكا، وهاد la ceinture اللي وريتكم قبيله، donc غير كتجي هكا الفوق. Voilà، donc بلاتي غنهبط لكم كمان فاش لتحت تجي. Donc كتجي بحال هكا طويلة لهنا. انا déjà لبست معها لابا لتحت، اللي غنلبس معها غير كات، ما ديرش هذيك الروينه ديالي، ولكن هذوك les commandes اللي غادي نوريكم من بعد ديال les articles. Donc voilà كيفاش جات. انا déjà راني خرجت وجيت من بعد ما صورت لكم وحطيت لكم، غادي نحط اليوم في الليل واحد le post في انستغرام اللي مصوره بها. Donc هذا هو انستغرام.